علاش شحال هادي الديور كانوا هكا ودابا ولاو بحال هكا؟ مع الوقت بحال تودرات لنا شي حاجه، ديك القدرة اننا نصاوبوا بلايص وحوايج اللي حيه وعندها روح. واش حيت قلالت الصناعة التقليديه، او لا يمكن حيت كاع الحوايج والاثاث كيتشابهوا اليوم حيت خارجين من نفس l'usine، او لا يمكن حيت التصاميم اللي كيعجبونا هما اللي كيكونوا فيهم اشكال ساهلين على العين واللي يقدر كاع يرسمهم دري صغير. هاد الدار بسيطة ويمكن داكشي علاش كتجينا زوينه، وهذه معقدة وفيها قوة الزواق، بحال شي واحد عنده مشاكل ديال ليغو وباغي يحلها بزز. نفس الحاجة كتوقع في الطوموبيلات، هذه بسيطة وكتجينا زوينه، وهذه معقدة اكثر وداكشي علاش تقدر ما تعجبش كلشي. ويمكن حيت العالم ديالنا غادي وكيزيد يتعقد ديما اكثر ديال les options والشكال، فهاد الخليط كامل البلايص والحوايج ديالنا والضرب الروح ديالهم، وكنقلبوا بلا وعي على ديك البساطه. واش غير انا اللي كنحس بهاد اللعيبة ولا حتى نتوما؟ خليو لي في تعاليق الراي ديالكم.